شو بتعمل؟ أو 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 أو. هيدا شو اسمه؟ اسمه chien. Très bien. نحن نقول له انت او. انت عو. هيدا non، مش هون mouton، وين؟ Très bien. هي شو بيعمل mouton؟ مو. ما حطه، حطه هون مثل ما كنت عم تحطه، صح انت؟ ايه صح هيك. يلا هلا جيب ال cheval. هاي ال cheval. شو بيعمل ال cheval؟ باء. لا، بيعمل إيه. OK، très bien. شو اسمه بالعربي ال cheval، بتعرف؟ chien. لا، بالعربي اسمه حصان، بالفرنسي اسمه cheval. هيدا ال horse يعني هو ال cheval. هذا بنحطه هون. هيدي شو هاي؟ poule. Poule. شو بتعطينا ال poule؟ Eggs. برافو. هي شو ال eggs كمان بالفرنسي شو اسمهم؟ œufs. كمان كم باكيكو بيعطينا eggs. ما هي ال poule هي باكباكيكو كهيش. خلصناها. هيدي ال vache، شو بتعطينا ال vache؟ شو بتعطينا ال vache يا هيشو؟ Milk. برافو هيشو. شو يعني milk بالفرنسي؟ Le lait. Le lait. Le lait. يعني بتحرق الحليب. مين بيحرق الحليب؟ حليب يعني le lait. يا برني وعطي ابو حليب. انت اشطر ولد بكل لبنان هيشو. لانه مش عم تقعد محلها ال vache الجحشي، بدها تروح تجزر. لا، ما بتعصبني كثير، ما بتعصبني. Wow. Wow، amazing. شيء تاني هلا؟ اكيد. شو هو الشيء الثاني؟ بدك نعمل danse؟ عرفت. انت عرفت شو؟ بدنا نلعب شيء تاني فيه danse. بدك نحط موسيقى ونرقص انا وياك؟ لا. حتى 10 كعكات، نحط 10 كعكات ونرقص. لا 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 لا. مع انه it's a great great idea. 10 كعكات جميعا راقصات التفوا. نلعب. تحبوا ما تعمل تخاف. اعملها بايدك. Okay. Bébé، بدك اجيب لك معمول تبعون تيتا وردي؟ بعد شوي خلصت واحدة بيرة، بعد شوي خلصت واحدة بيرة. ايه بس مش كل يوم بدنا نشرب بيرة لانك انت بعدك صغير. لا لا، كل يوم. لا لا لا، تروحش. يلا يلا، روح على صف. No بازل. على صف، اذا بتجيب بيرة بدي اخبطها على راسك. Okay. مهرو وربح وهلا فيش عنا بيرة. بعرفش. Okay، هون هيدا الفيديو هون بيأرخ لكيف انه اياد هو alcoholic لحاله، مش انا وماهر ولا عقدة طفولة. بتعرف شو ماهر؟ ال alcohol بابا بضر. ال alcohol بضر يا اياد، ونحن loving family. مش منيح لا شيء. لا شيء. الا اذا كنت حبلة، الا اذا خلفت. ماهر بدي اقول لك شيء، بدنا ناخذ على الفيديو بالتوثيق انه كيف انه نحن هن عندهم طفولة سعيدة ونحن مش سبب عن ولا شيء من عقدهم المستقبلية. لان هذيك مرة النور عن مين يا نور باي show كنت يا صرتي تقولي كثير دراما؟ دابي مرته للاستر. ما دابي مرته للاستر بتقول انه هي زنخه لانه اهلها هن وصغيره كانت بدها مالي شو ماليبو باربي، قاموا جابوا لها باليه باربي او هيك شيء. ايه، فصارت تقول نور انه اف يعني مش الحق كل واحد كل شيء، الحق على اهله، انه اذا شيء ما جابوا له اياه يعني بيطلع هو méchant او شيء. فانا عجبتني كثير، قلت we should document. شو رايك؟ لا ما بدنا نحط هاي. انت عم تلبسي له اياه للبيسه تبعه؟ لا هاي تبعتي. انسلة. انسلة. انسلة هاي. ايه مش شايفة، فعم بعد فرجي شو في. مبسوط هو مستأنس بأخته. انطر اعمل visage triste، فرجيني كيف ال visage triste. ايه okay حفظت يعني. فوت. ايه مبين sad هي. بابا لا تعمل ماما بيرة. بابا كس ام ماما، خليها هي تسوق وتجيب. هي شو قلت لك اعمل visage triste، مش صرت تضحك. فرجيني كيف؟ كثير بيعملوا. شو اسم الرقصة؟ كثير بيعملوا مكرونة. مكرونة؟ إيه مكرونة كثير. مش بتيزهم، بيرقصوها بإيدهم. لا مكرونة بيرقصوهم بتيزهم. طب يلا ارقص لي شوي. هيك بيعملوا. كيف؟ هيك بيعملوا. كيف بيعملوا بتيزهم. هي شو؟ مين علمك هالرقصة هيك مكرونة بتيزهم؟ بابا. بابا؟ أنا قلت هيك. ايه هي شو ما تكب لها اياهم هون، ما هون ما رح يجي لانه بخاف. تا تا يا بيسو، تا ما تستحي مننا. تا. هيدا شو اسمه again؟ كيكو le canard، بيكو le canard. تا يا بيكو. بس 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 بس. صار يعرف انه هيك اسمه. بتحسي صار يعرف انه اسمه بيكو le canard؟ شو؟ بتحسي صار يعرف انه اسمه بيكو le canard؟ بس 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 بس. هي بيكو le canard. نحن بنحبك، نحن amis معك. وسختي. لا معلش it's okay، هو بيعرف يشيل عناطره. I'm a scrub. Whatever it is يعني. يا بيكو تا بعد فيه. تا خليك هون. بدك اياه يقرب اكثر لعندك؟ بس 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 بس. يلا خدها. قد ايه طيب ملاقيها هو. سامعين هيدا صوت الأمكا هون. بس بس بس. شفتها وين؟ ايه ما تقرب هلا، ما تعمل شي بينقذوا منه. انطر انطر هلا بنعطيه بعد. هشام كبل له وحده. ايه انطر. هيدي ال last one ولا بعد فيه؟ بعد في حجيها. انطر عم تهرب. تهرب. تحط حط خلص حط ايدك محلها. انطر عم تهرب، هي ها نوعها بيهرب. عم يهرب. ايه هي ما عندها سكين للون. هي عندها اجرين ونص، هي هلك عم تهرب مني. هي ما عندها سكين. اخ امك سكين هي. okay مين ربح هلا؟ ماما. okay.